ضاربوا لي على هاد الناس ديال زمان، سبحان الله العظيم. وشوف شحال ديال الحطب هزا فوق دارها، قنطر وما زيادة عليه. كنتحدى بنيات اليوم شي وحده تجيبك بحال هاد العواد هكا، قنطر ديال العواد، والله يا زبورها يا تتهرس من بسلانها من عظيم الطيو. شوف سبحان الله العظيم، هاد الناس ديال زمان على هاد البركة اللي عطاهم الله. يا كي تتفيق بكري المراة كتعجن، كطيب، كتحلب، كتحاش، ومازال كتمشي كتحطب. شوف تبارك الله على حمل ديال العواد قداش. كنتحداكم بنيات اليوم، بنيات اليوم وحده فاش ماضيين غير في النعاس، ما تيفيقوا حتى 10، ومهلين في ضفيراتهم وصباغ ضفيراتهم. وملي تفيق الصباح مع 10 كتغرس عينيها في التليفون من صباح حتى لمساها، صافي فقط. غير هي بعدا وحده اللي في هاد الجيل كاملو، على هي ياكل على هي يشرب ابدا. حدو كيفطر لك بكرواسه، الغدا كيتغدى لك في الانترنيت، العشاء كيتعشى لك في الانترنيت. وتا شتي زعما كاين اللي كون ما كان هادشي ديال الانترنيت وتصور شي نهار تيتسقط. والله يا تيبان ليك بنادم كله تيحكي الدبان، شي تيخمم، شي ناس ما باقي ينوض. وترى هاد اليهود راه علامة صاحبي، والله الا داروا لبنادم فاش يديها من المزيان. سبحان الله العظيم، البركة مشات مع الناس الاولين، الحلاوة مشات مع الناس الاولين، البنه مشات مع الناس الاولين. نسال الله تعالى السلامة والعافية، وتنطلبوا من الله تبارك وتعالى حسن الخاتمة. هادشي اللي بقى يا ربي، والسلام عليكم ورحمة الله.